برشا يقولوا لي يعني كي فصلتي انت خلص ما عادش فما حب. لا، مازال فما حب في الدنيا. انا نقول لكم مازال فما حب. علاش؟ خاطرني انا حبيت. انا نقول لكم مازال فما حب خاطر انا حبيت ما نحبش شكون يشوف دموعي، والله من النوعية اللي ديما نوري روحي قويه، ما نحبش دموعي تتشاف. مشكلة من كي نحكي تجيني الغصة في قلبي. اما خليني شوية الفانزات اللي صوروا الكل بالله كان تحبوا ضحى ما تحبش تشوف دموعها في ال explore، ديما تحب تشوف روحها. من النوعية اللي نحب معناها نقويو مع بعضنا وكل شيء. واللي يقولوا مقلب، اقسم بالله ورس امي الغالية عليا، اليوم وصلتني ورقة الطلاق يا رحمه تنوريها، ما نحبش نهبطها خاطر فيها اسم بابا واسم العائلة وفيها بطاقة تعريف وكل شيء. صحيح في لحظة زعل هبطها ومن بعد مسحتها. اعطيني باش نوريهم ورقة الطلاق.